هيلو مرحبا بكم في هذا الابيزود الجديده ديال الفيسكاليتي دو لونتربريز. دونك اليوم غادي نحاول نشرح لكم نبدا الشرح ديال هذا الموديول. غادي نبداو باول حاجه كما كنبداو ديما وكما بادي البروف جمال براد. دونك بلانتروداكسيون جينيرال على الموديول وكالك اورينتاسيون على حساب هذا الموديل وعلى حساب كيفاش تعامل فالدراسه ديالك. دونك غادي ندوزو واحد المرور الكرام بسرعه على هذا الشيء وغادي نمشيو نبداو لانتروداكسيون ديال الموديل ديريكتومون. شنو هو هاد الفيسكاليتي، فاش كتحتاج وعلاش جات الفيسكاليتي اكسيتيرا. دونك هاد الموديل غادي يكون فيه 3 شابيتر: introduction à la fiscalité marocaine، وغيكون شابيتر الثاني لا taxe sur la valeur ajoutée يعني TVA، غيكون عندنا الشابيتر الثالث على حساب l'impôt sur les sociétés يعني l'IS، وإلا بقى شي وقت غادي نديرو الشابيتر الرابع ديال l'impôt sur les revenus يعني إذا بقى شي وقت l'IR. دونك غادي نبداو هاد الموديول فيه عندنا فيه كونتوني تيوريك وعندنا كونتوني براتيك، يعني كاين شي حاجه ديال الخدمه وكاين شي حاجه ديال الحفاظه. دونك هاد الموديول غادي يكون هو ساهل، اسهل موديول يمكن تخدموه. غيكون واحد سيري ديكزيرسيس يعني كاين دي زيكزيرسيس اللي ماشي ديريكت يعني خصك تخدم فيهم الدماغ، كاين اللي فيهم حساب ديريكت كاين اللي ما فيهمش حساب ديريكت. كاين كيو سي ام ان شاء الله غادي نديرو كيو سي ام. اللي بغيت نشير ليها هي هاد الريكومونداسيون ديال البروف كيقول لكم il ne suffit pas de mémoriser les règles fiscales, il faut comprendre la logique sous-jacente. donc ما تحفظوش لي ريكل ديال الفيسكال، خصكم ضروري تكونوا فاهمينهم. وإلا لاحظتوا في نهار ديال الامتحان كيقول لكم اعطيني شي حاجه اعطيها لي باختصار، يعني شي حاجه تكون مختصره وتكون يعني كتبين بلي راك فاهم انت فيها، يعني بالاسلوب ديالك ماشي بالاسلوب ديالو. اوكي دونك عندنا هاد الريكومونداسيون عطيها لكم ايضا. كيقول لكم les circonstances actuelles présentent des difficultés, prenez-les comme un défi. يعني هاد الوقت اللي كنعيشوه يعني راه صعيب، ولكن ديوه بواحد الحافز ليكم. يقول لكم gérer votre temps, évitez son gaspillage، حاولوا تجيريو الوقت ديالكم ما تضيعوهش، حيت شحال من واحد دابا كيبقى جالس حتى كيجي امتحان وكيتغطى على راسو بزاف وما كيجيوش مزيان. دونك نتوما شفتوا شنو واقع في الماستر هذا العام، حاولوا تبداو الخدمه من دابا. كيف ما كيقول مصطفى سوينغا نوض تريني وانايا نوض تخدم، نوض تقرا ونوض ودد تريني نوض. اوكي عندنا شنو اخر كيقول لكم هنايا faites un plan de développement pour les prochains mois. يقول لكم يعني améliorer vos compétences de communication écrit et oral، يعني في اللونجلي والفرنسي اهتموا باللونجلي والفرنسي ما تضيعوش الوقت. اوكي عندنا هادي كيقول لكم ليزي يعني قراو مزيان وبواحد ليسبري دو كريتيك، يعني في المجال ديالكم اللي هو ليكونومي ناسيونال و انترناسيونال. اوكي دابا غادي نمشي ديريكتومون باش نبدا ما نطولش عليكم في ديك نبدا لانتروداكسيون على الموديول. كاين واحد الريكومونداسيون ميثودولوجيك عطيها لكم بروف، واحد الميثودولوجيك تري امبورطون. كيقول لكم chaque fois que vous lisez une nouvelle définition, identifiez les mots clés. يعني ملي تقراو واحد الديفينيسيون جبدوا غير لي مو كلي وديروا بيناتهم واحد الروابط، وغتكونوا غيكون عندها واحد السينيفيكاسيون، يعني ديروا غير جمل قصيرين من خلال ديك لي مو كلي. اوكي دونك غادي نبدا الفيسكاليتي. اول حاجه الديفينيسيون ديال هاد الفيسكاليتي. La fiscalité se réfère au système de perception des impôts et à l'ensemble des lois et des règles qui concernent les impôts. باش ما تدخلوش مع هاد الفيسكاليتي. دونك الفيسكاليتي هي الضرائب، هو اساس الدخل ديال هاد البلاد هاديه. دونك المغرب
الدخل ديالو هو الاكثريه من لي زامبو، واحد 75% غير ديال لي زامبو. هذاك هو الدخل الرئيسي. الا خطاوها لي زامبو غتمشي في مره. دونك هاد لي باش نسطروا على واحد لي مو كلي، يعني شنو هي هاد الفيسكاليتي؟ هي واحد لونسومبل دي لوا اي دي ريغل، l'ensemble des lois et des règles qui concernent les impôts. La fiscalité varie d'un pays à un autre. يعني الفيسكاليتي ماشي بحال يعني كتبدل من بلاد لبلاد كل واحد وكيفاش كيخدم بها. Dans ce module, il sera question de la fiscalité marocaine. حنا في هذا الموديل غادي نقراو الفيسكاليتي الماروكان باسكو حنا في المغرب، غادي نقراو الفيسكاليتي ديالنا، دونك ما غاديش نقراو فيسكاليتي اخرى بعيده علينا. Celle-ci a caractère dynamique, c'est-à-dire qu'elle change au cours du temps. يعني الفيسكاليتي راه كتبدل كل عام، ماشي كتبدل كامله، ولكن كيتبدلوا بزاف ديال لي زارتيكل كيكونوا فيها، ولا كيتزاد عليهم شي حاجه بحال الفينانس بوبليك. دونك هذه واحد التتمه بحال تقريبا مهم بحال شي حاجه قريتوهم في فينانس بوبليك غتشوفوهم هنايا ان شاء الله. En effet, la loi de finances annuelle introduit généralement quelques modifications selon des critiques politiques ou la socio-économiques. Donc حنا شنو يمكن نخرجوا واحد ديفينيسيون من هنايا؟ دونك هاد لا فيسكاليتي هي واحد البيرسيبسيون دي زامبو et à l'ensemble des lois et des règles dans un pays. خدوها بهذا المعنى هذا هو التعريف ديالها. اوكي ندوزو لامبو. دونك هاد الفيسكاليتي فيها لامبو فيها الطاكس. المهم حنا نبداو بلامبو. هاد لامبو شنو هي؟ selon واحد الديكسيونير لاروس، l'impôt est un prélèvement effectué d'autorité et à titre définitif sur les ressources ou sur les biens des individus ou collectivités. Donc هي واحد البريليفمون اللي كتمثلو اللي كديرو الجهات المعنيه. شكون هي الجهات المعنيه؟ هي الدوله. مسيو بن شعبون كيف ما كيقول بروف جمال البراد كيقول مسيو بن شعبون. نكملو. Et pour subvenir aux dépenses d'intérêt général de l'État ou des collectivités locales. Donc حنايا هاد لامبو هي واحد كديرو هاد الجهات المعنيه باش انها كدير واحد المداخل من لي زانتيغي جينيرال ليطا. دونك à partir des collectivités locales ولا des individus. المهم على حساب شنو كاين. نزيدو il peut être aussi défini en tant que prestation pécuniaire requise par voie d'autorité à titre définitif et sans contrepartie immédiate en vue de la couverture des charges publiques. حنا غادي ناخدو خاص لي موكلي. دونك هاد لامبو شنو هي واحد البريليفمون sans contrepartie. بحالاش مثلا حنا كنقولوا هي واحد شي حاجه كتاديها ولكن ما كيجيكش المقابل عليها، يعني هي كتخلصها وصافي، يعني ما كاين حتى شي مقابل على هاد لامبو. بحالاش بحال لامبو سور ريفوني ولا لامبو سور لي سوسيتي. دونك اخر كيخلص يعني الناس اللي خدامين راه كيعرفوا هاد القضيه، كيخلصوا الضرائب معها ولكن ما كيستافدوش من ديك الخلاص. بحال العكس ديالها هي لا تاكس se différence de l'impôt. يعني العكس ديالها par être un prélèvement qui concerne les bénéficiaires d'un avantage particulier et direct procuré à travers la prestation d'un service public. هنايا كيكون هو واحد البريليفمون avec contrepartie، يعني كيكون واحد المقابل، اما واحد كيأدي واحد السيرفيس بوبليك خلال كيعطيوهم واحد السيرفيس بوبليك. بحالاش مثلا السيرفيس بوبليك هو داير لكم لا تاكس ديليتي، يعني ديك التاكس ديال اللي كنخلصوهم للبلديات باش كيديروا لنا النظافه، باش كيصاغوا لنا الطرقان. دونك كنخلصوا حنا واحد الطاكس للبلديات. وايضا عندنا دي تاكس اوربان اللي كيكونوا في المناطق الحضريه، كيتخلص واحد النسبه ديال هاد
لي طاكس كاين مقابل عليهم، بحال مثلا انت كتخلص الضريبه على النظافه فراك كتشوف الشوارع نظيفه، الاحياء ديالك راهم نظيفين، الا ما خلصتيش عليها راك ما تشوفهمش. بحال هذا المعنى هذايا. لا عندنا الغودوفونس. لا غودوفونس rémunère à un service public qui sert l'intérêt général. بحال مثلا عندنا الغودوفونس ديال لو ولا الغودوفونس ديال الالكتريسيتي. هنايا شنو كيقصدوا لنا بالغودوفونس؟ يعني واحد بحال الرسوم ديال الملكيه باش كتادي باش كتخلص مثلا المكانه ديال الضوء، المكانه ديال الماء. هذا هو الغودوفونس فاش كنسميوه فاش كيدخل. عندنا هادو غير الانواع ديال لي طاكس اللي كاينين والاهميه ديالهم. هادو غير الانواع ديال لي طاكس ولا لي زامبو ولا اللي كاينين في هاد الفيسكاليتي. كاينه طاكس بارافيسكال. La taxe parafiscale est un prélèvement obligatoire et sans contrepartie perçu dans un but social, économique ou professionnel au profit de personnes morales ou privées autres que l'État et les collectivités locales en vue d'assurer leur fonctionnement propre. Donc, taxe parafiscale أولا الضريبة الشبه ضريبية. هذه واحد الضريبة كتكون obligatoire باش يأديوها و sans contrepartie بحال ديك لامبو sans contrepartie، يعني كتفرض على الناس باش يخلصوها لواحد الغرض اما اجتماعي اما اقتصادي اما مهني، كيأديوها اما دي بيرسون مورال ولا دي بيرسون بريفي، تقريبا بحال لامبو، يعني هي sans contrepartie. نتوما اللي غتحتاجوا بزاف وغتسمعوها بزاف هي لامبو والطاكس، يعني هادو هما اللي غتشوفوهم بزاف. واحد ليكزامبل هنايا غير باش نعرفوا الاهميه، باش نعرفوا الاهميه ديال هاد الفيسكاليتي. هو واحد ليكزامبل تري انتريسون. Concernant la concurrence entre pays pour attirer les investisseurs étrangers, parmi les facteurs qui rendent attractif un pays et un impôt sur les sociétés réduit. هنايا لي كونكورونس اللي كاينه بين الدول هي باش يبغيو ياتيريو لي انفستيسور اترونجير. انت عرفت انت ك انفستيسور اترونجير باش تجي لواحد الدوله يعني خصها يكون فيها الضرائب منخفضه، دونك كيحاولوا ما امكن يخفضوا لي زامبو ديالهم باش يجيو لي سوسيتي بزاف ولي انفستيسور اترونجير يستثمروا في البلاد. وهادشي اللي وقع دابا عندنا هنايا، كاين اللي كيستافدوا من كيزولوا لهم الضرائب، وكاين اللي كينقصوا بزاف الضريبه كيخلص غير شويه ولا غير مره في العام ولا على حسب المداخل ديالو. Les investisseurs gardent alors pour soi une portion plus importante des bénéfices réalisés. يعني هاد الانفستيسور راه باينه غادي يجي حيت كيخلي راسو بزاف ديال الارباح، حيت ما يخلصش الضرائب بزاف فاذا راه غادي يربح. Mais il y a bien évidemment d'autres facteurs d'attractivité que vous pouvez découvrir en faisant une petite recherche. سيروا قلبوا راه كاين قالك هنايا بيان ايفيدامون طبعا راه كاين واحد لي فاكتور اخرين اللي هما كيجذبوا المستثمرين. يعني ديروا هاد البتيت ريشيرش وغتعرفوا. يعني هذه غير كاضافه باش تفهم الاهميه ديال الفيسكاليتي وفاش كيستعمله. عندنا واحد نوتي بيان في التيرم ديال ليكيليبر في الفيسكاليتي. On renvoie à l'idée que les décisions prises pour réaliser un de ces objectifs peuvent être contraires à la réalisation des autres. هنايا خاص يكون دي ديسيزيون اللي هما ما كيضروش الرياليزاسيون ديال الناس اخرين. باغ اكزومبل انت قالك si pour maximiser les recettes fiscales et il est décidé d'augmenter le taux de TVA. Les prix augmentent, le pouvoir d'achat
دو كونسوماتور ديميني. هنايا مثلا حنايا غادي نعليو الفيسكاليتي، غادي نعليو الغوسيت فيسكال باش اننا ندخلو بزاف د المداخل من الضرائب. خاصنا نعليو من التيفيا اللي عندنا. عاد غادي نشوفو هاد الشابيتر. اذا علينا من التيفيا لي بري غادي حتى هما يطلعوا، يعني البري غادي يولي داكشي غالي. اذا البوفوار داشا ديال الكونسوماتور اللي هو ديما كلشي كيجي لدارو غادي تنقص، ما غاديش يبقى قادر انه يشري. هادي غير واحد نوتي بيان باش تعرفوا هاد التيرم ديال ليكيليبر في الفيسكاليتي. دونك غادي نشوفوا الكلاسيفيكاسيون دي زامبو. غادي نهضروا على الكلاسيفيكاسيون دي زامبو. كاين دي زامبو، كاين كلاسيفيكاسيون ادمينستراتيف selon les modalités de recouvrement de l'impôt, c'est-à-dire comment est effectué le paiement de l'impôt. يعني كيفاش كتخلص هاد l'impôt، واش ديريكت ولا ماشي ديريكت. دونك عندنا impôt direct و impôt indirect. les direct شنو هما؟ payé et supporté définitivement par la même personne. بحالاش هاد la même personne. بحال مثلا انا خدام كنتخلص مليون، ما خدامش انا ما كنتخلصش في هاد مليون، هي بيناتنا وصافي، هادي حتى لقيناها. دونك مثلا انا كنتخلص مليون، كنخلص واحد الضريبه على الدخل ديالي، امبو سور ريفوني هما اللي عطينا هنايا واحد ليكزومبل. كنخلص الضريبه على الدخل ديالي، فانا كنخلصها ديريكت للتريزوري جينيرال اللي هي مسؤوله على الضرائب، الخزينه العامه، ولا مسيو شعبون كيف ما كيقول الاستاذ براد. عندنا امبو indirect acquitté par une personne qui le répercute sur une autre personne كنسميوه الغودفابل ريال. هنايا هاد الامبو انديريكت هو اللي ما كتخلصش ديريكت، كيكون فيها واحد الانترميديير، كيكون فيها واحد الوسيط. بحالاش مثلا انا شريت واحد جاكيت مليون، انا كيعجبني هاد المليون، هضر فيه بزاف. شريت جاكيت مليون، راه كاين انا ديجا انا اللي خلصت تيفيا. هذاك اللي شراها اول مره فهو خلص تيفيا، هذاك هو الوسيط. كاين اللي صنعها وكاين اللي باع واحد اخر، وعاد جات وصلت لعندي انايا. دونك هذاك اللي صنعها راه خلص تيفيا، هو باع هذاك باع بالتيفيا، حسب عليه التيفيا. جاء اخر حتى هو شراها من عنده وبغى يبيعها، راه غادي يحسب التيفيا اللي داخله، غادي يحسب على ديك الثمن ديال التيفيا. دونك انا غادي نجي الكونسوماتور فينال كيسميوه هو الغودوفابل ريال، غادي نخلصو. دونك انا اللي خرجت من ظهري هاد التيفيا. دونك عليها كنقولوا مثلا التيفيا راها واحد الامبو انديريكت. فيت اتونسيون، كنلقاو بزاف د الامتحانات واش التيفيا امبو ديريكت ولا انديريكت، والبروف براد ديما كيحطو كيقول لكم علاش. دونك الجوستيفيكاسيون عند البروف براد تري امبورطون، ضروري خصكم دائما جوستيفيو. دونك هي سهله. هاد لا تاكس دايرينها هنا، لا تاكس سور لا فالور اجوتي TVA est الضريبه على القيمه المضافه est un impôt indirect. هي impôt indirect، هادي متفاهمين عليها، ولكن علاش خصنا نقولوا علاش. si vous achetez un ordinateur، نعطيكم المثال، le montant que vous versez au vendeur comprend le prix hors taxe que le vendeur garde dans sa caisse. C'est de l'argent qui lui appartient et la TVA que le vendeur doit verser au trésor public. هي ديك القضيه اللي قلت لكم. هنايا عندنا واحد الفوندور، هو غادي يبيع لك، هو صنع واحد الحاجه اور تاكس، يعني كيصنعها في الاول اور تاكس، بغى يبيعها هو ما غاديش يبيعها اور تاكس، غادي حيت غيخلص عليها التيفيا. دونك غادي يبيعها هو TTC، يعني داخل فيها التيفيا. ديك الساعه غادي يبيعها له الكونسوماتور فينال، هو اللي كيكون كيتسمى مخلص تيفيا، ماشي ديك الفوندور اللي مخلصه. دابا مثلا انا كنصنع ستيلو، صنعته تقام عليا ستيلو بدرهم وبغيت نبيعو، غادي نبيعو، انا تقام عليا بدرهم، غادي نبيعو بجوج دراهم باش نكون رابح، ولكن راه غادي نخلص تيفيا. دونك غادي نبيعو بجوج دراهم ونص. هذاك اللي غادي يشريه من عندي بجوج دراهم ونص، اذا بغى يعاود فيه البيع هو شراه بجوج دراهم ونص، ولكن غادي يبيعو
ب3 دراهم، يعني ديك 2 دراهم ونص داخل فيها التيفيا، و3 دراهم يعني ديك 0.5 هو الربح ديالو. دونك شكون اللي كيبقى مخلص التيفيا؟ مخلصها الكونسوماتور فينال. عندنا ديفينيتيفمون سي لو كونسوماتور كي سوبورتي لا تيفيا، الكونسوماتور هو اللي كيخلص التيفيا. سي لو تريزور بوبليك كي لا ريكولت، هو اللي كيشبرها، تريزور بوبليك مسيو بن شعبون. لو فوندور ا جوست جوي لو رول d'intermédiaire، البائع كيلعب فقط الدور ديال الوسيط، كيوصل هذا ما كاين، كيوصل التيفيا وصافي، يعني هو اللي كيخلصها، ولكن كيجبدها من الكونسوماتور فينال، يعني كيلعب غير دور ديال وسيط. واحد التعليل الا عطاك واش تيفيا امبو ديريكت ولا انديريكت، غتقول له لا تيفيا اي ان امبو انديريكت. pourquoi car il existe des intermédiaires entre l'état et le consommateur final. خذوها بهذا المعنى هذا وبهذا البساطه، هي سهله بزاف. دونك يكون عندنا intermédiaire. Classification selon les modalités de liquidation. On distingue هنايا واحد classification selon les modalités de liquidation. Classification الأولى هي impôt à son fixe, par exemple les droits de timbre. كنجبروا المقاطعات كنخلصوا التمبر تمينا، كيكون هذاك واحد لاسون فيكس، يعني التمبر كيدير 3 دراهم ونص ولا 3 دراهم فاصلة 7، دونك هذاك كيكون واحد لاسون فيكس. امبو ا تو فيكس بروبورسيونيل، باغ اكزومبل هي التيفيا، هي واخا كاينه اما كتكون فيكس اما بروبورسيونيل. حنا غادي نشوفوها، كاينه تيفيا يمكن لك تخلص عليها 14%، يمكن لك تخلص عليها 20%. حنا معروفه كنخلصوا 20% التيفيا، وكاين دي كال اللي كنخلصوا فيهم 14 7 10%. كاين طو بروغريسيف تا هو بروبورسيونيل بار ترونش. لامبو سور ريفوني و لامبو سور سوسيتي. بار ترونش هي زعما شحال كتدخلي، واش بزاف ولا شويه. عندنا واحد الامبو اخر à quotité. Il s'agit de tarifs fiscaux par rapport à un poids ou à un volume. هذه كتخلص على حساب الوزن ولا الحجم، هذه كنخلصوها غالبا في الديوانه ولا في الجمارك، فاش كتدخل شي حاجه اما كتكون على المعادن ولا بحال مثلا. هذا غير اكزومبل، لي ميتو بريسيو الذهب مثلا، فغنخلص عليه الضريبه. اذا كنت غنشريه من برا غنخلص عليه الضريبه من الكيلو ولا من الغرام على حسب فاش كي الوحده ديالهم. بحال مثلا لي فان الشراب راه كيتخلص على بالفوليوم، يعني بالحجم. واش جبت انا 2 طون غادي نخلص الضريبه على كل طون ها شحال كنخلص، ولا على كل لترو ها شحال كنخلص. دونك هذه هي واحد لانتروداكسيون. دونك جو تاريت ايسي باسكو طولت في الفيديو. الفيديو القادم غادي يكون على السيستم فيسكال ماروكان، غادي نهضروا شويه على اللوا فيسكال او ماروك، يعني غادي نهضروا على السي جي اي، الكود جينيرال دي زامبو. هنا غادي نوقف، باش الفيديو القادم غادي نسالي هاد البروميير بارتي وندوزو لا دوزيام بارتي ديال التيفيا اللي هو واحد شويه طويل وسهل بحال الماء، ان شاء الله تفهموه على حسابي. لهذا غادي نقول لكم السلام عليكم، الله يعاونكم. ما تنساوش لايك ولا ديزلايك ولا كومونتير بوزيتيف ولا نيجاتيف، مهم ما تخليوش داكشي غير بلاكا، تفاعلوا شي شويه كيف ما بغيتو، والله يسهل عليكم.